السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه يا حبايب قلبي؟ سارة. النهاردة هنعمل مع بعض غدا سريع مع شوية مخلل بتنجان. هتاكليهم وتاكلي صوابعك وراهم. انا جبت البتنجان العروسي اهو، غسلته كويس قوي ونقعته في شوية مية بخل. تمام، هي المية بخل اللي انا نقع فيها البتنجان ده. كل اللي هتعمليه يا ست البنات ان انت هتفتحي البتنجان فتحة بسيطة، المهم الفتحة متوصلش لاخر البتنجانة من ورا. يعني بص انا بعمل ايه. بصوا الفتحة فتحة بسيطة، هو اول ما هيتحط في المية معاكي هتلاقيه يفتح وتلاقيه زي الفل. بصوا واحدة تانية اهي. باخد البتنجانة بقى بدورانها بكل حاجة، المهم ان الفتحة ما توصلش للظهر من ورا. كمان واحدة اهي، ودي اخر واحدة، وبعد كده انا هخلص بقى الكمية كلها. اهي فتحة بسيطة كده، ما فيهاش اي حاجة. تمام، انا هعمل الكمية كده كلها ونشوف. هنا المية كانت بتغلي، هي غلت وانا طفيت عليها يعني وطيت عليها. المية دي فيها ملح وفيها ليمون. هنزل بالبتنجان بقى، هنزل بالكمية بتاعتي كلها. اهو نزلنا بالكمية كلها. وهسيبه بالظبط، يعني هغطي الحلة وهسيبه بالظبط قد 10 دقايق، او انت لما تلاقي على حسب بقى البوتاجاز بتاعك. لما تلاقي لونه غير كده، اهم حاجة ما يتهرش منك. تمام، بصوا هنا معايا بعد 10 دقايق. انا عندي على البوتاجاز عشان انا البوتاجاز بتاعي وطي شوية. هنا بعد 10 دقايق بصوا البتنجان لونه غير، ادى على موف كده شوية، شايفين؟ وتتأكدي برضو، بصي اتفتح معايا بسهولة اهو، مش محتاج بقى، مش ناشف ومش مهري. اهم حاجة ان البتنجانة ما تتهرش منك، عشان لما تيجي تحطيها في مية التخليل ما تبقاش ايه، تستوي زيادة عن اللازم، او تبقى مهرية منك، او تبقى مش كويسة يعني في الاكل. انا هنا هسيب البتنجان ده يبرد، وهسيب المية اللي سلقت فيها البتنجان كمان تبرد. هحضر بقى التتبيلة بتاعته. انا هنا بخزن التوم في الفريزر. هنا هسيب البتنجان يبرد خالص أهو في المصفى. التوم انا بخزنه في الفريزر، فلما باجي استخدمه بطلع منه على قد ما انا عايزة قبل الاستخدام. في الهون هنا هنزل التوم بتاعي. هنزل بالخضرة، عندك شوية بقدونس تمام، شوية كزبرة تمام، مش عايزة تحطي خضرة خالص. عايزة تحطي هريسة شطة، عايزة تحطي فلفل حامي، فلفل ألوان، اللي انت عايزاه بقى في التتبيلة بتاعتك والحشوة بتاعتك اللي تفضليه حطيه. ده مكعب ليمون برضو كنت مطلعاه من الفريزر، سبته يفك شوية بس مش هحطه دلوقتي. هحط على الخلطة بتاعتنا دي، هحط شوية ملح ومعلقة كزبرة ناشفة. أنا بحب التتبيلة بتاعتي بالكزبرة. عايزه تحطي بقى كمون تمام. انا مش هحط كمون ولا احط اي حاجه، لان انا هحط من التتبيله اللي انا عاملاها معاكم، البهارات اللي انا عاملاها معاكم دي. معلقه الكزبره اهي. والبرطمان بتاع البهارات ده انا مسميه ايه، زي ملح مبهر كده، يعني حاطه ملح على بابريكا على حبهان مطحون على ورق لورا. انا طحنه كل ده في المطحن عندي، على شويه كمون حصى، على شويه كزبره حصى، على شويه بابريكا. بضرب ده كله مع بعض كده وبحطه على اي اكل بقى، بحط منه معلقه بيودي الاكل في حته تانية. هنا اهو بعد ما دقيت التومه خالص بالخضره بالحشوه بتاعتنا، هبتدي ان انا انضف الهم من الحاجات اللي فيه دي. البهريز بتاعته بقى ايه، ما ينفعش تترمى اصلا. انا هنزلها هنا على طبق، وبعدين هتشوفوا هعمل ايه تاني في الهون. نزلتها هنا على الطبق. طبعا الهون لسه فيه البواقي بتاعته، مش هتعرفي تجيبيها كلها. هنزل على الخلطه بتاعت الحشوه دي بالليمون. مكعب ليمون بقى، عصره ليمونه لو عندك انت الليمون فريش، على حسب ما انت عايزه. وهبتدي اقلب كله مع بعضه، وهبتدي احشي البتنجان واحده واحده. بصوا بقى بعد ما اتسلق بيتفتح معانا ازاي. انتوا شفتوا لما الاول كنت بقطعه ما كانش بيتفتح معانا للاخر. هنا هبتدي بقى احشي واحده واحده، وانزل بيها في العلبه كده. حطي بقى عكس عكاس، يعني حطي مثلا واحده راسها من فوق والتانية راسها من الناحيه التانية، فاهمين؟ عكس عكاس كده، عشان لما تيجي تحطي الخلطه بالميه يبقى كله يوصل له. انا هخلص الكميه كلها برضو معاكم اهو، انا بوريكم. والله بقى بتحبي الحشوه اتقل من كده زودي، بتحبيها اخف، كل واحده على حسب هي بتحب الحشوه بتاعتها ازاي. هنا انا خلصت الكميه كلها ورصيتها. بصوا بقى ده الطبق اللي كان فيه التوم، نزلت بيه شويه ميه من بتاعه السلق، مش بتترمى. نزلت بشويه ميه كده في الطبق. وهكمل بقى في الهون. يعني بصوا البهاريز كلها بتاعه الحشوه في الهون بقى. هنزلها كده في الهون. وهحط عليها ميه كمان بقى، انزل اللي في الايد بتاعه الهون، وانزل اللي في الهون كله كده، زي ما بنقولوا ايه، المصمصه كده. اعذروني بقى انا في التعبير بتاعتي، عارفين انا الناس القديمه بقى. انا بحب المطبخ القديم كده، اللي من غير افتكاسات ومن غير جو اليومين دول خالص، فاهمين؟ هنزل بالميه دي بقى هنا على البتنجان بتاعنا. وهزود عليها كمان ميه بتاعه السلق، يعني انت على حسب، شوفي انت الرصه بتاعتك عامله ازاي. انا كنت بحسب ان ده كده كفايه، هيحتاج برضو مني ميه تاني ولا لا، هنشوف مع بعض. هنا لسه برضو ايه، في بتنجان من فوق الميه مش طايله قوي، فهزود ميه تاني من بتاعه السلق اهي.
يبقى المية اللي سلقنا فيها البتنجان ما بتترميش. البتنجان ده بقى معاكي على الفطار مع فلافلتين، على الغدا ماشي، يعني بلاش العشاء عشان التوم ما يبقاش تقيل عليكم. شوية بتنجان مخلل كده، ولا تشتريهم بقى ولا تعملوا البتنجان اليومين دول رخيص نستغله. تعالوا نشوف بقى هنعمل ايه مع الغدا. انا هجيب حلة احط فيها شوية زيت، معايا بصلتين مبشورين، مبشورين مش متقطعين، تمام، دول بصلتين اهو. معانا كمان ربع كيلو عدس اصفر، ومعانا العدس انا غسلاه، ومعانا كيلو رز مصري غسلاه برضو، منضفاه وغسلاه. في الحلة بتاعتنا هنا اول ما الزيت يسخن اروح نازلة بالبصلتين بتوعنا، وابتدي ان انا ايه اقلبها كده عشان البصل اتغير لونها معانا. كل اللي احطه عليها معلقة ملح. المعلقة بتاعتي دي صغيرة قوي يا جماعة عشان ما تتغروش بس فيها. بس الملح بيدبل لي البصلايه بسرعه وبيخليها تاخد لون بسرعه، وفي ناس بتحب تحط سكر بس انا مش في كل الاوقات بحط سكر. البصلايه اتغير لونها بس اهي، بصوا اتحمرت معايا اهي وغيرت لونها، عطتنا اللون الذهبي الحلو ده. هبتدي اول حاجه انزل بيها بقى كيلو الرز، هديله تقليبه محترمه كده مع البصلايه، وهبتدي انزل بربع العدس. طبعا انتوا شفتوا الشياطه فعرفتوا خلاص، انتوا يعني بيتهيألي اللي حضر فيديوهات قبل كده عارف ان انا بحب اسخن الشياطه وانا بعمل الرز، عشان اول ما احتاج ان انا انقل الرز تبقى الشياطه سخنه معايا. هقلب بقى الرز مع العدس مع الحاجات الحلوه دي، وهحط لها الملح بتاعها، هنظبط بقى الملح بتاعها، نديله بس تقليبه حلوه كده مع البصل والرز عشان كله يخش في بعضه، ما تلاقيش شويه رز مقعرين تحت ولا شويه عدس مش متقلبين. هنحط الملح هنا بقى، طبعا كل واحد بقى على حسب الملح اللي هو بيحبه. انا المعلقه بتاعتي دي صغيره والله يا جماعه عشان ما تتغروش فيها. بصوا كم مره عشان الناس بتفتكر انا بحط ملح كتير، وانا بحب احط للوصفه دي معلقه كمون بس، ما بحطلهاش بقى اكتر من كده. هقلبها حلو بقى مع البهارات كده، مع الرز والعدس والبصل، كله يخش في قلب بعضه كده. معلقه الكمون بتنقلها في حته تانية، في حته تانية صدقوني. هبتدي اقلب كله مع بعضه. انا البراد جنبي اهو الميه بتغلي فيه، هبتدي اخد الميه. بتحطي بقى الميه على قد مقدار الرز اللي انت حاطاه، العدس مش بيتحط له ميه عشان ما يطلعش معاكي معجن. انا الاول لما كنت بحسب العدس كنت بعمله مقدار للميه كان بيطلع معايا معجن، فبطلت. هو الرز 3 كوبايات رز عليهم 3 كوبايات ميه، كانك بتعملي رز بالشعريه، كانك بتعملي رز ابيض. العدس كده كده بيستوي، العدس من الحاجات اللي بتستوي بسرعه قوي. بصوا اهي 3 كوبايات ميه على 3 كوبايات رز، وهديله تقليبه كده حلوه في الميه بتاعته. بصوا انا عايزه اوريكم بس مقدار الميه للناس اللي بتتلخبط، او اللي الميه بتغشها بتبقى الميه معاها زياده او ناقصه. بصوا الميه عاليه قد ايه عن مقدار الرز، يعني لو الميه بارده احط لكم صباعي مقدار عقله بالظبط من الرز، فاهمين؟ يا دوب الميه تبقى مغطيه. انا المعيار ده بتاعي بقى في محشي، في رز سمك، في رز اصفر، في اي حاجه. هغطي الحله واسيبها تتشرب خالص مع بعضها، وبعدين هنقلها على الشياطه. بصوا هنا الرز بعد ما اتشرب خلاص، اتشرب معانا وبقى زي الفل اهو. هديله تقليبه تاني، وبعد كده بقى لما تيجي تقلبي قلبي بشوكه. هديله تقليبه واطفي النار وانقله على الشياطه. كده خلاص الغدا بتاعنا خلص. هسلق بقى معاهم بيضتين، ولا هتحمري شويه بطاطس، والحمد لله رب العالمين. غدا سريع سهل ينفع اخر الشهر. الظروف بتبقى اخر الشهر مزنقين فيها. بصوا البتنجان والرز وجماله، بصوا الكشري عامل ازاي، والبتنجان طبعا هو ملحقش. اخر حاجه بقى، خليكي بسيط على قد ما تقدري، هتكوني اجمل ان شاء الله. اشوفكم في فيديو جديد على خير.